فكرت في الاول بزاف د مرات باش نطلق منه، لكن ما قدرتش. كان وليداتي باقين صغار وكان كيعاون دارنا. انا هذا الرجل تزوجت به على قبل الفلوس، كبر مني ب15 عام، وزيدون هادشي كامل كان مزوج وعنده الولاد، وكنت انا هي المرة الثانية. هو تزوج بيا بسبب واحد، انا من عائلة على قد الحال، وبسبب الجمال ديالي تزوجت بيه على قبل الفلوس ديالو. شافني وعجبته وخطبني وانا ما قلتش لا. تزوجنا. كنت في داك الوقت انا هي كل شيء، الوقت كله ديالي. كنت مبهوره بديك الدار وداك الوضعيه اللي كنت عايشه فيها، وداك الشيء اللي كنت كنحلم به كنلقاه، واللي كتحلم به اي بنت عندي. الوقت كيدوز وكنحس باني خاصني شي حاجه، ماشي هو داك الشخص اللي كنت كنحلم به من الناحيه الماديه، هو داك الشخص، ولكن من نواحي اخرى لا. الوقت ديالو ما بقاش موفرو ليا غير انا، كيمشي عند مرتو بزاف، ما كيبقاش عندي في الدار. الاكثريه كيمشي عند مرتو الاولى، بقى عندها اكثر ما كيبقى عندي. وهادشي كامل كنت كنعاني منه. واللي شغلني عليه هو ولدي. تلاهيت في التربيه، داز واحد المده، ولدي كبر وزدت ولدت بنيه، وانا تلاهيت كثر. هو تزوج بالمره الثالثه، ولا تشغل كثر من الاول. وهادشي كامل كنعاني منه ساكته من هي في ولادي. ولكن ملي ولادي كبروا وبنتي تزوجت، بقى غير الولد. بديت كنفكر ملي خوات عليا الدار، بقيت كنقول انا ما عشت والو في هذه الحياه الزوجيه. مجرد انني ولدت هاد الولاد وقابلهم ونربيهم، ولكن فين حياتي في هذا الشيء كامل؟ واحد الوقت ما بقاش كيجي كيصيفط غير الفلوس. عييت نهضر معاه وكنقول ليه هذا الشيء اللي كدير فيه راه حرام، ماشي الواجب ديالك غير الفلوس وصافي، ولكن هو اللي في راسو كيديرو. فكرت شحال من مره نطلق، وليت كنقول في هذا الوقت ولادي كبروا، شنو غيقولوا عليا الناس؟ وحتى دارنا واخا هاد المده كلها ديال الزواج باقي كيتعامل معاهم، لكن وجوده في حياتي شبه منعدم. يا اما عند مراته الاولى، يا اما عند مراته الثالثه، يا اما في الخدمه. انا اخر حاجه في حياته، بحال ما عندوش الوقت ليا. كلهم عندهم ليهم الوقت الا انا. لو الزمان يرجع بيا اللور ما كنتش غنوافق نتزوج به. كنت انا في الصيف ديما كنمشي للبحر، وكنمشي انا وولدي الوقت اللي تزوجت فيه بنتي. واحد النهار ولدي عيط لصاحبه، لكن قبل ما يعرض عليه قلت ليه ماشي مشكل، عيط ليه. جا معنا للبحر، كان معانا، واخا انا وصلت ل 41 عام، كان نبان باقا صغيره. من بعد قررنا نمشيو للبحر مدينه واحده اخرى. كرينا واحد الدار، ديك الدار كانوا فيها جوج بيوت، واحد خداه ولدي وصاحبه، وواحد خديته انا. وهذيك المدينه اللي مشينا ليها كانت فيها بنتي. واخا هي قالت لنا نجيو عندها للدار، قلنا بلا ما نضيقوا عليها، عز عليا نبقى في التقار انا ونبقى نخلي بنتي هانيه. وهذا صاحب ولدي قريب ل30 عام، كان باقي ما مزوج وعايش مع العائله ديالو. واحد النهار اتصلت بيا اختي، بقيت كنجمع معاها بحال هكا، وبقيت كنعاود ليها على راجلي وشنو كيدير ليا. انا كان عزيز عليا نهضر ونعاود ليها داكشي اللي في خاطري. وهذاك النهار صاحب ولدي ما رديتش ليه البال وسمع كل شيء. وهو ملي سمع هذا الشيء بحال خدا فكره شنو كنعيش. فاش يلا تعرفت عليه، هو في هذا السفر الثاني. ولدي كان كيعرفه من قديم، هو الصراحه ظريف ومربي، غير من طريقه من كلامه معايا. وانا كيف قلت عزيز عليا البحر، وكنمشي ليه من زمان، خصوصا ملي كبر ولدي، وما كنخافش منه، كنعوم عادي. حتى لواحد النهار ولدي تعطل شويه في الدار،
اللي كارين. مشيت قبل منه وجا هو من ورايا، لقاني كنعوم، خرجت قال لي تبارك الله عليك، ما كنتش عارف راك تقدري تعومي بهذه الطريقه هذه. قال لي العيالات كيخافوا وانتي زوينه وما كيبانش عليك السن ديالك. حسيت به زاعم عليا شويه، هذه هضره عاديه ولكن بالنسبه لي زعامه، حيت مولف كيهضر معايا هضره بسيطه وكيهضر معايا برسميه قدام ولدي. من بعد ولات التصرفات واحده اخرى انا ما كنتش مستغرباها، كان كيلمح ليا بشي حاجه ما كانتش من قبل. والمده اللي كرينا في هذيك المدينه ورجعنا استمر التواصل بيناتنا، ولينا كنهضروا بزاف وكنتلاقاو، واللي ملي كيعرف ولدي ما كاينش كيجي عندي حتى للدار. بقينا فتره كبيره على هذا الحال لمده 8 شهور. انا كنت فرحانه به، وخا عارفه راه عندي ولاد ومزوجه، وهذا الشيء كامل ولات عندي افكار نطلق ونعاود حياتي مع هذا الشاب. واقترحت عليه نطلق ونتزوجوا، هو ما قبلش. وفي ذاك الوقت قال لي بصراحه، قال لي ما كاين ما نخبي عليك، انا عائلتي مستحيل يوافقوا عليك. اولا انت مزوجه وعندك الاولاد، والسبب الكبير انت فايتاني بزاف في العمر. قال لي مثلا كاع عائلتي يوافقوا، واش عائلتك غيوافقوا؟ ولادك ما غاديش يوافقوا، وغيوقع لك مشاكل كبيره بيناتكم، وانا ما باغي لا نخسر عائلتي وما بغيتش حتى انت تخسري عائلتك. عجبك نستمروا على هذا الحال مرحبا، ما عجبكش ماشي مشكل عادي، وانا عارفه انه غيستمر معايا حتى المده اللي يخطبوا ليه دارهم. اكيد غيتزوج شي نهار وحده من السن ديالو، وانا هادشي اللي خايفه منه. انا الاستمرار بغيت نستمر، ولكن ملي توصل لمرحله يتزوج غتجيني صعيبه بزاف. قلت واش نتفرق معاه من دابا ولا نخليها للوقت. كنفكر مع راسي واخا عارفه هادشي اللي كندير راه ما مزيانش، ما عجبنيش الحال مع راجلي، لكن هاد الطريق دخلت ليها بلا ما نفكر، جات غير بالصدفه. واخا بزاف تصرفات من راجلي اللي خايبين هما اللي دفعوني لهاد الشيء.